بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المخلوقين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. المهم الحدث اللي كاين دابا الحالي في طرفايا، كاين بعض النسوة اللي هما مهمشات كيطالبوا بالحقوق ديالهم، دار واحد الوقفة احتجاجية سليمة، كان واحد التدخل ديال الأمن اللي هو كان شفنا تدخل عنيف مسبوق في طرفايا، ما عمرنا شفنا بحال التدخل اللي كان دار. ومن خلال داكشي كان واحد المعاينة ديال الحزب، وكنا كنعاينو تما، وإذا بهذاك القائد ديال القوات المساعدة كيمنعنا وكيقول شي كلام كاع اللي ما هو ماشي ديال المسؤول، الإنسان ديال اللي هو مسؤول في المستوى ما كيقولش هذاك الكلام، وخاصة وكيوجه بعض الكلام لهذوك النسوة شي كلام ساقط ما نقدرش نقولو أنا زعما في خلال هذا، ما نقدرش نقول هادشي اللي كيقول، وهذاك الشيء خصو يترافع عليه، أي مسؤول خصو يترافع على شي يكون يترافع، حتى والمقاربة الأمنية ما عمرها كتعطي الحل. كان بعد على الأقل هذوك الناس، هذوك العيالات على الأقل هذوك العيالات كانوا يفتحوا على الأقل هذوك العيالات كانوا يفتحوا معنا باب الحوار، هذا هو اللي كان مقصود، والحوار هو اللي كيعطينا الحوار هو اللي كيعطي النتيجة. أما تدخل المقاربة الأمنية حنا كنشوفها ما عمرها كتعطي النتيجة، ديما كتجي بعض المسائل اللي هي.